السلام عليكم الحدقات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال يا ربي. فيديو جديد وهميزات جديدة وعروض جديده، وهاد المرة عند كازيون جايبه عروض وهميزات ابتداء من 26 دجنبر ان شاء الله تعالى، اللي هو نهار الخميس. اللي بغى يستافد يمشي، واللي كيشوف القناة ديالي لاول مرة يشارك فيها ويضغط على زر الجرس باش ان شاء الله يتوصل بالجديد يا ربي. ما غنطولش عليكم وغادي نبداو على بركة الله ونشوفوا الهميزات اللي كاينين. نبداو على بركة الله. اول حاجة جايبه كازيون هي هاد التلفازه، صراحة اللي هي كبيره، الحجم ديالها 40 pouces، شاشة ذكية smart TV. الثمن ديالها اللي كيف ما كتشوفوا ثمن مناسب بالنسبة ديريها في الصالون، تحطيها في بيت النعاس، البيت الدراري الصغار. مهم تلفازه صراحة اللي عرض هو زوين بزاف، ثمن 2290 درهم. بالنسبة لهاد la télévision راه العرض محدود غير باش تعرفوا. ايوا لاله الحدقه، لا بغيتي تهلاي في الكوزينة ديالك، كازيون جايبه هميزات اللي هما زوينين باش تهلاي في الكوزينة ديالك. ثمن 20 درهم لبزاف ديال المنتوجات كيف ما كتشوفوا معايا. اول حاجة عندنا هي هاد الكيسان اللي على اليسار ديالي، غير باش تعرفوا، ب6 ب 20 درهم الماء والعصير. صراحة كويسات اللي هما زوينين وفي الحجم ماشي صغار، شوية يعني مناسبين. عندنا ثاني حاجة هما هاد الجبيبنات، 6 ديال الجبابن بثمن ديال 20 درهم، ديري فيهم الفانيد، ال flan، الزيتون، اي حاجة، 6 ب 20 درهم. عندنا كذلك هاد الخلاط اليدوي اليد ديالو في ال noir، صراحة كيبان صحيح مزيان، يعني حتى هو ثمن مزيان ب 20 درهم، راه طراب يدوي يعني ثمن مناسب. عندنا هاد الحامل ديال الاواني كديري فيه اي حاجة، معالق، اي حاجة اللي عندك ديال المعالق، فرشيطات، اي حاجة، حامل حتى هو ب 20 درهم. عندنا هاد les moules كيف ما كتشوفوا معايا، جوج ديال المولات، في الالوان الزرق وال rose، الداير والطويل، 20 درهم حتى هو الثمن ديالو. عندنا هاد الحكاكه ديال الثومه حتى هي نفس الثمن. كذلك هاد الهراسه ديال البطاطا اللي كتنفع بزاف، البطاطا مسلوقة كذلك. وكاين هاد الكاس حتى هو صراحة زوين، 850 مليلتر، كيهز فيه la paille ديالو. ممكن هذا يكون فيه شي حاجة باردة حيت les plastiques ما كينفعش معاهم الحاجة اللي تكون سخونه. المهم هادو كاملين ب 20 درهم، كيسان، جبابن، طراب، les moules، هادو كلهم ب 20 درهم. هادي ثاني هميزه دايرة كازيون. غنمشيو نشوفو شنو كاين ثاني. ونسيت ما قلتش لكم بالنسبة لل stock راه limité. لاله الحدقه اللي مشات بكري هي اللي غادي تاخذ الهميزه. ايوا نمشيو ديما ونكملوا العروض اللي دايرة كازيون نهار 26 في شهر 12 ان شاء الله يوم الخميس. الناس اللي مهتمة تمشي وتقدى وتشوف شنو بغات، كاينين شي حوايج اللي فيهم stock limité كيف ما قلت لكم. نكملوا. عندنا هاد العصاره ديال القهوه، الثمن ديالها 699 درهم، نقولوا 700 درهم، هذا هو الثمن ديالها. صراحة ثمن مناسب بالنسبة للناس عشاق القهوه. اوكازيون راه تهلات فيهم وجابت لهم العروض اللي كيبغيو واللي كيحتاجها، كل واحد كيبغي القهوه. عندنا ثاني طحانه ديال القهوه، الثمن ديالها 174.90 درهم. شوفوا معايا la capacité ديالها 60 غرام اللي كتهز. شوفوا معايا بالنسبة لهاد الاثمنه ديال هاد الشيء راه كان كتر، يعني في الاول مثلا هاد العصاره ديال القهوة راه كانت 329 درهم ولات 174 درهم، يعني ثمن مناسب. عندنا كذلك هاد العصاره ديال القهوة اللي كتحط فوق البوطه، اللي كيف كنقول حنا كوكوط ديال القهوه، دايرة 69.90 درهم. عندنا هاد الاناء ديال الحليب 69 تا هو .90، تيهز 350 ملي مليلتر باش تعرفوا. عندنا هاد الترموس هو صراحة اللي زوين بزاف، عرض زوين مع كويسات ديالو. كيف ما كتعرفوا الترموس كيبغي يكون معاه الكيسان، تيهز نص يترو، يعني هو دابا 3 pièces كيف ما كتشوفوا، نص يترو مثلا الحليب، نص يترو ديال الحليب الثمن ديالو 50 درهم. وعندنا هاد الكويسات ديال القهوه، شوفوا معايا، 6 9.90، 10 دراهم. يعني الناس اللي كيبغوا القهوة وعزيزه عليهم القهوه، كازيون راه تهلات فيكم. عندنا القهوة طيبه، حبوب ديال القهوه. 24 درهم فاصلة 90. المهم هادو هما العروض اللي كاينين. نكملوا كما قلت لكم، كازيون تهلات فيكم وتهلات في الناس عشاق القهوه، جابت لكم القهوة بجميع انواعها، عروض صراحة اللي هي زوينه، والناس اللي كيبغوا القهوة غادي يعجبهم هاد الهميزات اللي جابت لهم كازيون. غادي نبداو، عندنا اول حاجة الحبوب ديال القهوة الاولى Diamant Noir 40 درهم، هذا هو الثمن ديالها، فيها 250 غرام، يعني رابعه ديال القهوة ب 40 درهم، هذا هو الثمن ديالها. هذه اول حاجه. ثاني حاجة عندنا Lavazza، la marque اللي معروفة ديال القهوة كذلك، ب 40 درهم 250 غرام. عندنا Lavazza ثاني 40 درهم، 35 درهم، 35 درهم حتى هي رابعه ديال القهوه. الاولى عندنا حبوب ديال القهوه، الثانية Lavazza قهوه، والثالثة des capsules، والرابعة عندنا ب 40 درهم حتى هي des capsules ديال القهوه، ثمن حتى هي 40 درهم. عندنا جوج باكيات ديال القهوة ب 69.90 درهم، جوج ديال الباكيات، العبار 200 غرام، ما بيناش la marque ديالها. عندنا كذلك Diamant Noir، ثلاثة ديال الباكيات ب 59 درهم فاصلة 90، يعني 60 درهم، الحجم ديالهم 200 غرام، ثلاثة ديال الباكيات. عندنا كذلك هاد القهوة Asta 19 درهم فاصلة 90 بثلاثة، يعني ثلاثة ديال القراعي 19.90، يعني ثمن مناسب. ايوا لاله الحدقة، عندنا حتى هاد القهوة في 60 نسكافيه، باكيات ديال القهوة الثمن ديالهم 45 درهم، يعني 60 باكيه، غير باش تعرفوا باكيات اللي هما صغار ماشي الباكيات الكبار، يعني 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 الباكيات فيهم 60. الناس اللي عزيز عليهم القهوة ديال نسكافيه ثمن 45 درهم. وعندنا كذلك هاد الكويسات الثمن ديالهم 34 درهم فاصلة 90. كيف ما كتشوفوا معايا هما 6 ديال الكيسان، الشكل ديالهم زوين في 6. عندنا حتى هاد الطقم ديال الطاولة اللي كيتحط فوق الطبلة في 6 حتى هو ثمن 50 درهم، فيه الشكل اللي مربع والشكل اللي هو كيف ما كتشوفوا معايا داير. حاولت نجيب لكم العروض اللي كاينين ديال كازيون. انتظروني ان شاء الله فيديوهات جداد وعروض جداد وهميزات جداد في جميع المحلات التجارية ان شاء الله، وفيما كانوا عروض ان شاء الله غنحطهم لكم. واللي كيشوف القناة ديالي لاول مرة اشترك فيها ويضغط على زر الجرس باش يتوصل ان شاء الله بالجديد، وديروا j'aime للفيديو باش يطلع لاكثر عدد من الناس باش يشوفوه وتعم الفائدة ان شاء الله. الفيديو ان شاء الله سهل هنا، خليتكم في امان الله، بسلامه عليكم.